يودي القاسم يضمه عند ناس، يقول له ما يخالف اشتغل عندهم بيع ماي، بس انت حور مقصورات في الخيام، ضامك هناك. واحد يشمره بالشول 300 وكذا سنة يضمهم بكهف، يحبهم ربعه، الله يحب ربعه ويغار عليهم ويدافع عليهم وما يعطيهم وما يذبهم بالشارع، ربع الله. بعد انت هسه عندك غراض زينات تضمهن ب100 مضمار، الله ما يضم غراضه، انت عندك محبس زين تضمه. اذا واحد من ربع الله، الله يضمه ويدافع عنه ويقلب الدنيا كلها. الله قلب له امه كاملة على مود نوح، واحد نوح، لان نوح يستاهل من اعزاز الله، ذوله اعزاز الله يحبهم. واحد ينتقم له من بلده كاملة على مود واحد يحبه، واحد يحب له منطقة كاملة على مود واحد. شا هو الحب اللي هنا يعكس حب غاد، بس جيب اللي كضها، جيب اللي كضها، كلها هي، كلها هي هاي السالفة، كلها.